انا نقول لك اللي يجيبوا مدرب عالمي top، لان عندنا لاعبين ممتازين، لازم يجيبوا un entraîneur très qualifié qui a pris، نقولوا par exemple il a pris des coupes، des titres، des Champions League. ما تجيبش واحد صغير، جيب واحد اللي موالف يربح، اللي موالف يربح، عنده les titres، il est titré، c'est ça. وانا نقول لك 99% راح يجيبوا مدرب عالمي. انا نقول لك، قولها لك. عالمي في عالمي راح يجي الجزائر. وهذه تاع حكاية حاليلوزيتش، هذه حكاية خلاص قديمه، اللي طاح راح خلاص. ما نقعدوش كيما كنت تقول انت كل واحد يمد des noms تاعو، ما كاش من هذه. ولا جيب مدرب عالمي، عندك les moyens.